ال produit ديالو اللي مزيان هي كدوز عليها هكا بالساروت ما كيتجرحش. OK، هذه معلومة هذه مهمة هذه. مزيانه. اليوم وصلنا لمرحلة اننا ناخذوا الابواب التركيه. دخلت الفيسبوك وبانوا لي بزاف ديال الامور، صراحة الله، اللي ما كنت عارف فيهم حتى شي حاجه. جيت اليوم ل Kennyport اللي غادي ناخذ من عندهم الابواب، وصراحة الله ملي جيت عرفت بزاف ديال المعلومات. اليوم غادي نكتشفوا هذا الشيء كامل، حيت داك الشيء اللي كتشوف ماشي هو اللي في ارض الواقع. هادشي كامل غنعرفوه مع السي عبد الرزاق اليوم. اجيو معنا. السلام خويا عبد الرزاق. وعليكم السلام. كي داير؟ محمد، كي داير؟ صباحك عليك؟ مزيان؟ كي داير؟ بخير. مرحبا بك. طيبه، انت مرحبا بك. مرتاح خويا؟ قلنا نجيو وحنا جينا اليوم ان شاء الله باش مرحبا خويا ناخذوا محمد. عندكم الابواب. مرحبا بك. صراحة لا قلتي لي خصك تجي تشوف مرحبا بك باش تعرف الفرق ما بين مرحبا. كل حاجه. مرحبا، على الراس والعين، مرحبا وملي بك. جيت صراحة الله راه هذاك الشيء اللي كتشوف ماشي هو اللي في ارض الواقع. مرحبا. وغادي نحاولوا اليوم اننا نعطيو المتابعين ديالنا إن شاء الله. الامور ب les détails باش يعرفوا شنو خصهم يختاروا ولا شنو خصهم يديروا باش يعرفوا الفرق ما بين الابواب التركيه. مرحبا بالساده المشاهدين ومرحبا بكم عند بورتكين. بالنسبة لكم اجيو نعطيكم معلومات على الابواب التركية مصفحه. بالنسبة للاخوان، الباب اللي خديتي ان شاء الله هو هذا. شفت بزاف ديال les designs في فيسبوك، ولكن ملي جيت عند خويا عبد الرزاق غير لي الاتجاه نهائيا. مرحبا خويا. شفنا الباب اللي على برا هو اللي قلت لك هذا هو الباب اللي عجبني، ولكن قلتي لي اجي تعرف الفرق قبل ما تشري. مثلا انا جيت في فيسبوك بان لي نفس الباب، راه كنشوف les accessoires تيبان لي نفس كمنظر، تيبان لي نفس الباب. شنو تقدر توري للمشاهدين باش ياخذوا فكرة؟ كما علمتك على قضية ال produit، ال produit كما قلت لك قبيلة على 09. voilà. طوله. يعني طوله الطولة ديال الكادر. هذه ما حتى خويا محمد كتشوف تقدر تجي تشوف. تشوف كادر كيفاش كيلعب، يعني الطولة ضعيفة بزاف. ها هو تقريبا هذا راه خو هذاك. حتى في الملمس. حتى في الملمس الطولة ضعيفة بزاف، وراه 09 انت كتشوف كاملة كتلعب، يعني والصداع تبع الصداع. يعني ماشي طوله galvanisée ولا شي حاجه، يعني ال qualité produit مزيان ولا شي حاجه، انت كتشوف الصداع. عاد بالنسبة لل poignée كما قلت لك هي الومنيوم. les accessoires. هذه حديد، الاخر الومنيوم. بالنسبة les accessoires عاديين، ماشي شي حاجة اللي مزيانه. ماشي hook. ولا لا ماشي hook. العين سحريه ماشي 90 درجه، يعني كضرب واحد الشوفه قليله شي شوية ضعيفة. هاد ال produit ماشي زعما نقول لك سميتو ال produit راه ماشي HDF، هذا MDF. هذا MDF. مع البرودة يبان لك بدا يتنفخ. OK. كيولي يتنفخ، هذا هو المشكل. شوية بهات. يعني هذا هو الفرق اللي كاين ما بين هذا ال produit وهذا ال produit. يعني كتنصح الناس انهم يجيو يشوفوا باش يعرفوا. حنا حاطين ال produit باش يشوفوه الناس وياخذوا فكرة على البيبان اللي تقريبا عاديين مع البيبان اللي مزيانين. الله يبارك. هذا كيتسمى économique، هذاك la moyenne gamme. la moyenne gamme كتكون ميزة شوية من كاين الفرق بين ديال الفرق. الله يبارك. شنو الفرق ما بين الباب اللي شفنا وهذا الباب اللي قدامنا دابا؟ بالنسبة لل produit اخويا محمد، علاش كنحكر لك على ال produit شي حاجة مزيانه؟ بالنسبة لهذا ال produit، بالنسبة للكادر الطاولة galvanisée، صباغه PVC، يعني صباغه مزيانه ما كتصديش. وهذا هو علاش كراهو السمك ديال الطوله هذه 1.25، يعني السمك ديالها مزيان. تشوف قلبتي الاخر كتلقاه كيلعب كيتلين كامل، هذا الكادر ديالو حديد. بالنسبة les accessoires ال poignée الومنيوم. بالنسبة للقفوله hook، شي حاجة مزيانه inox مزيانين، يعني ما تقدر تسافر مع الوقت ولا شي حاجة وتجي تحل كيبقى مزيان، كيتحلوا ما يصديوش يلصق لك القفل ولا شي حاجة. بالنسبة للتصفيح، التصفيح كامل. هو هذا باب مصفح، التصفيح كامل يعني ماشي مدار. كاين البيبان اللي كتلقى فيهم طوله تلقى فيهم خويه طوله، يعني هذه معلومات خصكم تركزوا عليها باش تعرفوا كيفاش تختاروا الباب. يعني كيكونوا bandes. بالنسبة عاوتاني لتحت كاين الالومنيوم من التحت على حساب السياق الماء سميتو باش ما كتصديش. كاين اللي كيكون حديد، هذا ماشي الومنيوم، هذا في حاله ما. عاوتاني حتى ال produit ديال الخشب كاين ال MDF وكاين ال HDF. ال HDF ال produit ديالو المزيان هي كدوز عليها هكا بالساروت ما كيتجرحش. OK، هذه معلومة مهمة مزيانه، انت فهمتيني. يعني الباب كيتحاك كيبقى مزيان. ال MDF لا، ال MDF راه شوية قاصح مع البرودة وداك الشيء كياكل العصا. حتى ال couleur ديالو كيتبدل، ربما هذاك برا بان لي ال couleur ديالو مغير شي شوية على هذا اللون ديالو teak. نعم. تقريبا خارج فيه ال teak ديالو مزيان، وعاد عنده ال noir هنايا خارج، يعني ال produit. وحاجه زوينة اللي لاحظت اخويا عبد الرزاق هو انك واضع هاد la fiche technique، كتحاول انك باش يعني حتى ال client كيجي كيشوف la fiche technique ديال الباب، كيشوف كياخذ معلومات. نعم. درجه التصفيح، الوزن. اللويد، بالنسبة للصوفه عنده داخل على حساب الصوت وداك الشيء باش ما l'isolation thermique والصوت. الصوت على حساب باش كيحيد الصوت ديالو. بالنسبة عاوتاني حتى البيزاكرات كيتميز هذا بالنسبة له فيه اربعة ديال les أربعة. paumelles، فيه اربعة ديال les pommellettes على حساب الثقل ديالو، البوا وداك الشيء. بالنسبة اللي شفنا على برا؟ لا، فيه ثلاثة ثلاثة. ديال البيزاكرات. هذاك كيتميز من 75 كيلو، هذا فيه 98 كيلو. راه 98. 98 كيلو، يعني الباب الثقل ديالو هو اللي تزيدين ليه bisagra على حساب الثقل، البوا ديالو، باش ما الله يبارك. كيميلش، ما يتكاش. يبارك. عاد بالنسبة للعماره عاوتاني انا كنعمر بالبيطون على حساب الباب باش كيشد الصح. كاين اللي كيعمر ب la mousse. la mousse، la mousse عاوتاني على حساب la mousse راه خفيفه، راه بالنسبة للناقص انا ما كنصحش ال client بها. ما كتعطيش داك la force للباب. انا فين ما كيجي شي client كنصحو، كيقول لي واش مزيان ال produit ديال la mousse، كنقول له شوف، la mousse راه ما واخا انا خداماش. كنشوف باللي راه البيطون تكرفس كثر. تكرفيس. تخلط. كاينه تماره، وحتى الخدام كتحاول تعاونوا شوية بالثمن، كنزيدوه شوية في الثمن باش كيخدم فيه شوية ديال باش دير التماره. خدمة باش دير خدمة مزيانة. متقونه. رحم الله من عمل عملا واتقانها، الله يرحم الوالدين. الله يكبر بك. بالنسبة للبيطون راه حنا كنعمروه هنايا بالبيطون، عندنا البيطونيه ديالنا كنخلطوا بها وكنعمروا، وال produit كنساليو كنقيو لك المسائل، ما كيبان لك لا وسخ لا والو. يبارك. هاد البيطون باش مزيان الباب كيشد راسو، ما شد كيبقاش راسو. يتكا مع الثقل ديالو ولا دارو الحلال. الكادر كيبقى شاد راسو مزيان. la mousse راه بحال l'éponge، راه كيركب خاوي. وبالنسبة la mousse راه بنادم علاش كيختار la mousse؟ حيت كاين اللي ما عندوش الدراع ديال البيطون باش يمشي يركب الناس وداك الشيء ويتقاتل ويتكرفص وداك الشيء يديها حلال. كيقول لك la mousse كيجي كيدوز la mousse عنده نص ساعة كيركب فيها باب ويمشي يركب عاوتاني باب اخر، يركب اربعة في يعني النهار ولا كتحاول ثلاثه. تراسي السمية ديالك اخويا. فهمتيني، مرحبا، باش يعرف بارك الله بنادم فيك. اش كيدير، اش هنا كيخدم. غنديروا واحد الملاحظات بالنسبة للناس اللي باغيين ياخذوا ان شاء الله الباب. ناخذ واحد خمسة النقاط ربما تصحح لي من هذه الامور اللي شفت او نشوف تركزوا على درجه ديال التصفيح. التصفيح كامل ضروري. ياك. يكون تصفيح كامل. les accessoires، ربما شرحتي لنا les accessoires، les canaux ياك ديال les ال hook. canaux hook شي حاجة مزيانه. والله inox. يبارك. كيكونوا inox، يعني مزيانين حتى السده والحمار. عرفتي؟ بالنسبة لسميتو تشوف معايا ال produit باش تعرف القفله شحال فيه ديال. نجي نشوفوا. بالنسبة للقفوله عندك ثلاثة الفوق، عندك ثلاثة الفوق ثلاثة وثلاثة الفوق، لتحت. hook. زائد هاد القفل سميتو زائد sécurité، قدر الله مثلا جا عندك شي واحد بالليل مثلا دق عليه، كاينه المراة ما بغاش تحل ليه مثلا، ما بغاش تعرف واحد الصوت. ما يتدفعش الباب. كتدور كتجر هاد les supports، كتخرج واحد ال pièce هنا كتكروشي لك الباب، عاد كتهضر معاه وكتسمعو من هاد البلاصه. مزيان هاد القضية قدر الله هادي. ما عرفاتوش راه كتولي تسد الباب في البلاصه، يعني كيتزدح الباب كيتزدح، فهمتي؟ يعني كيتزدح الباب كيرجع بوحدو. تيتسد. اه فهمتيني، كيتزدح الباب كيتسد. فكنظن انكم خديتوا معلومات اللي كافيه، تبارك الله ما شاء الله، من عند السي عبد الرزاق. كنشكرك اخويا عبد الرزاق. مرحبا بك. سؤال عندي، بان لي واحد meuble TV، واش كديروا شي les meubles TV؟ كنديروا les meubles TV. الله كنديروا يبارك. ال bardage، كنديروا الباركي، كنديروا انا شفتها هو بانوا لي حتى هنايا في عندنا بالنسبة لهاد اللوان هادو راه كاملين الحمد لله كاينين. بالنسبة للناس اللي كيسولوا على الموقع ديالنا، الموقع جا حدا مسجد محمد السادس اللي قرب اسواق السلام، en face مع اسواق السلام. اسواق السلام هي هذه والمسجد هو هذا. وبالنسبة للطريق، الطريق هذه راه الطريق ديال الرباط. وبالنسبة لهذا الشارع هذا راه كيوصلك، كيدوزك، كيصيفطك لل centre-ville.